سمر، شوفي حبيبتي، شو صار لك؟ ليكون عمي عرف شيء؟ ما كثير بيهمني يعرف، ما في شيء بيهمني. شو صار، تقاتلتوا؟ حبيبتي احكي لي شو في؟ عدنان جبرني. جبرني بغصب عني. ما قدرت قاوم. جن جنونه وقت رفضته. قال لي ليش ليش ودفشني على التخت. بكفي، ما قدرت قاوم. ماما كرهانتن كلياتن، كرهانتن. خلص لا تبكي، أنا جنبك. انتهى كل شيء مهند، انتهى. ما راح ارجع لهداك البيت بحياتي. أبداً. صباح الخير. صباح النور. أنت ما نمت أبداً؟ ما قدرت نام. رجعتي؟ راح أقوم جهز لك فطور يا عمري. لنشوف شو في. في بيض، ممتاز. حليب، وقطعة جبنة. لازم روح جيب شوية أغراض. بندورة، بنعمل بيض مقلي وبنعمل جنبه شوية سلطة، وراح أعصر لك برتقان تازة. بترجاكي انسي. شوفي عم جهز لك فطور بإيدي. انتي جنبي ورح نسيكي كل شي يا عمري.